السلام عليكم. نتمنى تكونوا كاع بخير. اليوم هي الحصه الثالثه من لو موديول نيميرو 9 ريباراسيون دي موتور ديزل. اول حاجه غنبداو بها كالعاده هي التذكير بداكشي اللي فات. اللي كنا شفنا في الحصات اللي فاتوا لا فورماسيون دو ميلونج تاع الكاربيرون. شفنا التطور ديال لو ميلونج كيفاش كيتكون من الاول حتى الاخر. شفنا شنو هما المعيقات اللي كيقدر يواجهها وكيفاش نقدروا نتغلبوا على هاد المعيقات. ثم شفنا في الحصه الثانيه لي تيب دانجيكسيون اللي اهمهم جوج لي تيب ديريكت و انديريكت. اخر حاجه كنا شفنا هي شنو هما لي زانكونفينيون ديال لانجيكسيون ديريكت وشنو هما لي زانكونفينيون ديال لانجيكسيون انديريكت. بكل بساطه لي زانكونفينيون ديال لانجيكسيون ديريكت هما لي زافونتاج ديال لانجيكسيون انديريكت والعكس صحيح. النقاط اللي غادي نتطرقوا لها في هذه الحصه، اولا غادي نهضروا على لا كوموند دو كانال ديال ليميسيون، يعني كيفاش كنقدروا نتحكموا في الهواء اللي غادي يدخل لينا لو موتور ديزل. والنقطه الثانيه هي غادي نشوفوا واحد لو ديسبوزيتيف ديد او ديماراج كيساعد لينا على لو ديماراج فاش كيكون الموتور فروا. شنو هذا الديسبوزيتيف؟ سو سون لي بوجي دو بريشوفاج. ومن بعد ان شاء الله غادي نساليو بدي كيسيون ريبونس كيف العاده. بالنسبه لا كوموند دو كانال دو ليميسيون غناخدو كمثال هاد لو موتور ديال مرسيدس بنز او ام 626. بالنسبه لرونو كيمكن لينا نلقاوه حتى في رونو، مي رونو كتسميه ار 9 ام 16 دي سي. غناخدو واحد لا بريزونطاسيون شيماتيك de la commande de turbulence variable اولا كيف ما سميناها لا كوموند دو كانال دادميسيون. كيف ما كتشوفوا بالنسبه الرقم واحد اللي هي باللون الازرق سي ان كانال دو رومبليساج كيتسمى لو كانال دو رومبليساج. بالنسبه رقم زوج اللي بالاخضر سي لو كانال دو توربولونس. ربما غيبان لكم الفرق بيناتهم هو انه بالنسبه للكانال دو رومبليساج كيكون فيه هذاك لو نيميرو 5. لو نيميرو 5 سي بحال قلنا ان فولي ولا ان بابيون كيتسد وكيتفتح باش كيخلي ليا لو باساج ديال لير يدخل ليا فيغ 6. 5 كتعطي ل 6 وهذيك 6 سي ان فولي حتى هو كي بيرمي لو باساج ديال لير باش يدخل ليا ا ترافير لو كانال نيميرو 1 اللي سميناه كانال دو رومبليساج. 1 و 2 بجوجهم سو سون دي كانو دادميسيون جمعناهم في الرقم 3. وبالنسبه للنيميرو 4 سي ان كانال ديشابمون. سو سون حيت كاين جوج لي كانو سو سون دي كانو ديشابمون. قلنا بالنسبه للخمسه كيتسمى اكسيونور دو بابيون دي غاز. وبالنسبه ل 6 سي لو سيرفو موتور coupure de canal d'admission. بالنسبة للA c'est l'air d'admission canal de remplissage. B اللي بالخضر c'est l'air d'admission canal de turbulence. دابا بالنسبة لي ريجيم ديال الموتور يمكن لينا نقسمو لو ريجيم على جوج الأصناف. دو ريجيم أولا كنسموهم دو بلاج دو شارج. عندي لو ريجيم انفيريور أولا لا بلاج دو شارج انفيريور، وعندي لو ريجيم سوبيريور او كنسموها بلاج دو شارج سوبيريور. ريجيم انفيريور يعني لو ريجيم كيفاش كيكون ناقص، ريجيم سوبيريور فاش كيكون لو ريجيم طالع. نبداو بلو ريجيم انفيريور. لوغ دان ريجيم انفيريور لو كلابي تيكون عندي فيرمي. ملي تيكون الكلابي مسدود لو توربيونمون دير تيكون عندي كيف ما كتشوفوا في الصوره اللي هي لتحت على اليمين. لو توربيونمون دير شتو الشكل ديال لير اللي بالكولور فيغ كيفاش كيكون داخل بواحد الشكل اللي هو سبيرال، سو كي بيرمي ان ميلونج اوبتيمال. كيكون عندي واحد لو ميلونج كي ما بين لير اي لو كومبوستيبل بواحد الصوره اللي هي جيده. وهادشي كيعطيني واحد لا كومبوستيون ميور اي لي بارتيكول كي يسون ريدوي كيكونوا ناقصين دوك لي بارتيكول.
هادشي ابا ريجيم، يعني فاش يكون عندي لو كلابي فيرمي. او ريجيم سوبيريور لو كلابي كيتفتح، لو كلابي كيكون اوفير، وكتلاحظوا بان لو توربيونمون ما تيبقاش كيف ما كان في الاول، كيولي عندي ان ميور رابور ما بين لو توربيونمون اي لا ماس دير، كيولي عندي واحد الخليط اولا واحد التركيبه جيده ما بين الشكل ديال الهواء كيفاش كيدخل عندي من لو كانال دو توربولونس وما بين لو كانال دو رومبليساج. هادشي كيعطيني des émissions des gaz d'échappement et un rendement moteur qui sont optimisés، كيكونوا احسن. يعني ملي غادي يتزاد ليا في لو ريجيم كيخصني نفتح هذاك لو كلابي باش يكون عندي ان رابور مزيان ما بين دوك لي زونطري ديال لير ما بين لي كانو بجوج. علاش؟ باش كنزيد من لو روندمون وكنقص من لي زيميسيون دي غاز d'échappement. لو ديسبوزيتيف دو ديماراج افروا كنا هضرنا عليه في الحصه الاولى وقلنا بانه كيساهم ليا في انه يسهل ليا من عمليه الاحتراق. اليوم غادي نشوفوا 4 نقاط مهمه اللي كيساهم فيها هذا لو ديسبوزيتيف دو ديماراج ونشوفوا شنو هو. لو ديسبوزيتيف دو ديماراج افروا سير ا فاسيليتي لو ديماراج افروا. عرفنا بانه لو ميلونج كيلقى واحد الصعوبه في لا كومبوسيون الا كان ا تمبيراتور باس، لذلك خصنا نزيدو من لا تمبيراتور ديال هذاك لو ميلونج pour faciliter la combustion et ainsi faciliter le démarrage à froid. النقطة الثانية assurer un régime de ralenti qui est stable. فاش يكون عندي un moteur froid كتكون عندي واحد l'instabilité au niveau du régime. مرة الريجيم كيكون طالع شوية مرة نازل، كيكون بحال قلتي واحد لا فيبراسيون ديال لو ريجيم. النقطة الثالثة هي réduire les émissions des gaz polluants. إلا كان عندي الموتور بارد كيكون عندي دي فيمي، ودوك لي فيمي سو سون دي غاز بوليون، خصنا نيفيتوهم باش بالاعتماد على لو ديسبوزيتيف دو ديماراج افرو. والنقطة الرابعة هي ديمينوي لي بروي دو كونيومون. فاش كيكون عندي الموتور باقي بارد كيكون شوية برويون، باش نقص من داك لو بروي ودوك لي فيبراسيون كيخص الموتور يكون ان بو شو. كيفاش غادي يكون ان بو شو؟ غادي نزيدوه لا تمبيراتور باغ ان ديسبوزيتيف دو ديماراج افروا اللي هما لي بوجي de préchauffage ou un dispositif de préchauffage. Le dispositif de préchauffage كنقسم ليه جوج اشطر. الاول c'est un système à filament de chauffage كيكون في لي موتور اللي هما كبار، وبالنسبه لي موتور ديال لي فيكول توريزم كيكون فيهم لي بوجي كريون. هاد لي بوجي كريون هما اللي غادي نشوفوا لو برينسيپ دو فونكسيونمون ديالهم. بالنسبة لو برينسيپ دو فونكسيونمون ديال البوجي دو بريشوفاج، هاد البوجي اللي عندنا سي اون بوجي كريون دو تيب اوتو ريغولاتريس، يعني لا ريغولاسيون ديال لا تمبيراتور كتكون اوتوماتيك. لو فونكسيونمون ديالها كيفاش كيكون؟ لا تيج دو كونيكسيون اللي عندي على اليمين بالازرق تما فين كتكون لاليمونطاسيون بوزيتيف، لا طونسيون نومينال كتمشي من 11 حتى ل 12 فولت. وبالنسبه للكوتي اللي فيه فيلتاج تما فين كتفيكس البوجي في الكولاس، تما ملي كتاخد لا ماس. من بعد واحد 5 ثواني لو فيلامون شوفون كيسخن، لا طمبيراتور ديالو كتوصل حتى ل 850 اولا حتى ل 900 دوغري سلسيوس، وبالتالي كيسخن ليا لو تيوب انكونديسون، لو سبيرال دو ريغولاسيون، لا سيراميك وكاع دوك لي بياس اللي قراب ليه. من بعد ولا طمبيراتور كتبدا كتطلع، قلنا لو سبيرال دو ريغولاسيون كيبدا لا طمبيراتور ديالو كتطلع كذلك. هذاك لو سبيرال دو ريغولاسيون سي ريزيستونس، كل ما طلعت لا طمبيراتور ديالها كتزاد لا ريزيستونس ديالها، وإلا تزادت لا ريزيستونس كتحبس ليا لا طونسيون او لاليمونطاسيون على لو فيلامون شوفون، وبالتالي كدير ليا واحد لا ديمينيسيون دو طمبيراتور. بالنسبه لا بويسونس اللي كيكون كيخدم بها هاد البوجي كتراوح ما بين 100 واط حتى ل 120 واط.
Pour la prochaine séance, Inch'Allah, غادي نكملوا الكلام ديالنا على les systèmes de préchauffage. وغادي نهضروا على le circuit de préchauffage, le circuit électrique. ثم غادي ندوزو باش نهضروا على les injecteurs, نشوفوا les types d'injecteurs principaux. بالنسبة les questions-réponses, غادي نخلي لكم les questions و les réponses كيف العادة في الحصة الجاية إن شاء الله غادي نجاوبوا عليها كاملين. السلام عليكم. On a deux questions. La première, à quel régime le clapet du canal de remplissage s'ouvre? Wesh, un régime inférieur ou un régime supérieur? Deuxième question, quels sont les types de bougies crayon? شفنا les bougies crayon. شنو هما les deux types ديالهم؟